عربية لغتي وفصحى والأمر لا يحتاج شرحا. عربية لغتي وفصحى والأمر لا يحتاج شرحا. ألقت بها الأحكام ليلا فإذا هي الأيام صبحا. الله خط بها كتابا للبرية ليس يمحى. ألقت بها الأحكام ليلا فإذا هي كلمة شعرت كأن قلبي قد اختطف من صدري. استعمل هناك كلمة شعرت بغير صلة با، وهناك في مكان آخر قال ما شعرت بالحياة، ما شعرت. فإذا نستخدم هذه الكلمة بالصلة وبغير صلة. نقول شعر يشعر نستخدمها من باب نصر ينصر، شعر يشعر شعرا وشعرا. ولو عديته إلى كلمة أخرى مثلا قلت الصوب، يعني شعرت الصوب، شعر يشعر الصوب، يعني أنت بطنت ملابسك بالشعور. إذا كان داخل ملابسك أشعار شعور، داخل ملابسك شعور، نقول شعر يشعر بغير صلة. الصوب معنى بطنت صوبك بالشعر، بطنت صوبك بالشعر. ولو قلت من باب سمع يسمع وقلت شعير يشعر، معنى نبت على جسدك الشعور، نبت على بدنك الشعور، سواء كان شعور الرأس أو شعور اللحية. صحيح؟ هذه الشعور. صحيح؟ متى عندما قلت وتلفظت هذه الكلمة من سمع يسمع تقول شعير يشعر. صحيح؟ ويكون آنئذ جمع هذه الكلمة أشعار وشعار وشعور. معناه يعني المادة التي تنبت على رأسك، المادة التي تنبت على رأسك ولحيتك، شعور اللحية، فجمعه أشعار وشعار وشعور. مفهوم هذا؟ ومن نفس الكلمة بغير صلة أيضا إذا استخدمتها شعر يشعر ومصدره شعرا وشعرا أيضا، شعرا وشعرا أيضا، معناه قلت الشعر. إذا قلنا قلت الشعر، إذا قلنا قلت الشعر معناه أنا أتيت بكلام منظوم، يعني أنا شعرت، وهو شعر. عندما جاء بكلام منظوم نقول هو شعر. لو سمعتم هذه الكلمة الذي قالها عبد الرحمن ابن حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه عندما رجع من اليمن. صحيح؟ فلسعته حية فسأله أبوه حسان بن ثابت كيف كانت تلك الحية؟ قال كأنها ملتف ببرد يمن. وعندما قال كأنه ملتفة ببرد يمن فقال حسان بن ثابت رضي الله تعالى شعر برب الكعبة، يعني هو قال كلاما منظوما. فشعر يشعر الرجل يعني أصبح شاعرا. صحيح؟ شعر يشعر شعرا وشعرا، أتى بكلام منظوم. مفهوم هذا؟ من نفس الباب من نصر ينصر. نعم. وإذا قلت شعر يشعر من نفس الباب نصر ينصر، أو من كرم يكرم تقول شعور يشعر وتتعدى بباء، معناه آنئذ الشعور والإحساس، يعني أحسست به. ومعناه أيضا العلم. متى؟ إذا استخدمت الكلمة من
نفس الباب نصر ينصر، أو استخدمت من كرم يكرم معناه أحس وعلم، مفهوم؟ ويكون مصدره آنئذ شعرا وشعرا وشعورا أيضا. وبالتثليث الشين أيضا نقول شعرا بيا غير منقوطة، شعرا وشعرا وشعرا، شعرا وشعرا وشعرا بالتثليث الشين، وعلى آخره يا غير منقوطة تقول ألف مكسورة، صحيح؟ شعرا شعرا شعرا، صحيح؟ مصدره آنئذ. وشعرا وشعرا وشعورا أيضا، ولكن هناك تتعدى بباء، نقول شعر بي معناه أحس، مفهوم؟ والشعار معناه العلامة، والشعار العلامة. وأيضا شعير تقولون شعير، الشعير أخت هندة، شعير هندة وشعير. نعم، استخدم الله تبارك وتعالى هذه الكلمة في كتابه الكريم أكثر من 40 موضعا، أكثر من 40 موضعا، وهو في معان كثيرة، منها معنى علم، كما قال الله تبارك وتعالى بل أحياء ولكن لا تشعرون. يعني الأنبياء والشهداء إذا ماتوا واستشهدوا قال الله تبارك وتعالى أحياء ولكن لا تشعرون، يعني لا تعلمون، ففي معنى علم. وأيضا قال الله تبارك وتعالى في معنى إحساس، استخدم في معنى إحساس، كما قال عن أصحاب الكهف وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا، يعني ولا يحسن، صحيح؟ ولا يحس بكم أحد، مفهوم هذا؟ وأيضا قال الله تبارك وتعالى واستخدم في معنى الدراية، الدراية درى يدري، الدراية في معنى الدراية. وما يشعر بكم أنها إذا جاءت لا يؤمنون، معناه وما يشعركم يعني وما يدري، وما يدريكم، وما يشعركم يعني من يدريكم، من يعلمكم، من يدريكم في معنى الدراية. وأيضا في معنى الشعر يعني الكلام المنظور، كلام المنظور، عندما قال الله تبارك وتعالى وما علمناه الشعر، مقبول أنت موجود، وما علمناه الشعر وما ينبغي له، فهناك في كلام منظور يعني في معنى الشعر. وأيضا استخدم الله تبارك وتعالى في معنى الشعر، الشعر في معنى الشعر التي تنبت على رأسك أو على لحيتك، هذه لحية الشعر، معنى بال، نعم، الشعر في معنى الشعر، كما قال الله تبارك ومن أصوافها وأوبارها، أصوافها وأوبارها وأشعارها أساسا، فهناك في معنى الشعر التي تنبت، الشعور التي تنبت على رأسك. وأيضا استخدم الله تبارك وتعالى في معنى علامة، استخدم في معاني كثيرة، منها هذه المعاني في معنى علامة، مثلا قال إن الصفا والمروة من شعائر الله، شعائر يعني من علامات الله، صحيح؟ وأيضا في معنى مزدلفة، سمى الله تبارك وتعالى المشعر الحرام يعني المكان وهي مزدلفة. واستخدم أيضا في معنى كوكب في القرآن والنجم في كتابه الله، في كتابه الكريم، مثلا قال الله وأنه هو رب الشعرى، وأنه هو رب الشعرى، معنى رب الشعرى هو كوكب مشهور. ويستخدم الله تبارك واستخدم الله تبارك وتعالى هذه الكلمة في هذه المعاني في كتابه الكريم. فعليكم أن إذا طالعتم القرآن الكريم وتروا وتدركوا هذه المعاني، لم يستخدم الله تبارك وتعالى كلمة الشعر أو بكلمة أخرى في معنى واحدة في كتاب الله الكريم. وأنا ما أتيت هذه المعاني من نفسي ومن عندي، هذه ليس اختراع نفسي، بل هذه المعاني كتبها المفسرون. تفتح بالكتاب وأزهر بالآي أشرق زاكيا وتنور دوح كسر
بمدارس تحفيظها قد أنورا، بمدارس تحفيظها قد أنورا. أنعم بجيل حافظ ومجود يتلو الكتاب مرتبا.